وقت اللي جينا فنان من برا نبداو نهلوا كذا، وبالعكس يزيدنا كان شرف ومرحبا بالفنانين الكل. وقت اللي فاطمة بن سعيدان يعملوا لها تمبري وتقوم الدنيا وتقف، يا فاطمة بن سعيدان كم احبك وكم انت فخر، انت وفاضل الشعايبي ولمين النهدي ورؤوف بن يغلان وعبد القادر مقداد وحسين محنوش وسفيان الشعري يرحمه وهشام رستم يرحمه، مشاو دنيا فانية. شنو الاشكال تنبري باسمها؟ انا كان جات الدنيا دينا نعملها، مش نعملها بعلم، ومش كان هي الاف الممثلين والكوارجيه والسياسيين ولاد بلادنا وين باش يغلطوا؟ وين باش يغلطوا؟ يمشوا ايه في موريتانيا يغلطوا، تونس يغلط في تونس وتونس تخلص، ما يسالش خواتنا ذوك. والاعلام خليه يغلط الاعلام، والتاكسي خليه يغلط، ما يسالش، نهزوا احنا ما نهزوا بعضنا.